السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم حمزة الفضيلي من إيكوتيك انجينيوري. بالنسبة للناس الراغبين في فورماسيون في لو دومين ديال ال HSE ولا QHSE، أو الشركات الراغبة في التعامل معنا فيما يتعلق بلي فورماسيون، لو سويفي، لوديت، يتواصلوا معنا عبر الأرقام الظاهرة في الشاشة أو عبر الواتساب. إذا على بركة الله، بالنسبة للسيونس ديال اليوم إن شاء الله غادي يكون l'objectif ديالها هو la différence entre accréditation et certification. Ce que j'ai constaté que pas mal de stagiaires ne savent pas la vraie différence entre l'accréditation et la certification. Donc, je vais commencer tout d'abord par des définitions. Ici en jaune, lorsque un organisme est certifié, signifie que l'organisme est conforme aux exigences d'une norme, par exemple la norme ISO 9001, mais n'est pas autorisé à évaluer la conformité des autres organismes. يعني أن تنقول واحد l'organisme est certifié، كتعني أن دوك l'organisme راه يستجيب لمجموعة من المعايير الخاصة بواحد لا نورم. Par exemple, ISO 9001 ديال système de management de qualité, ISO 14001 système de management de l'environnement, ISO 45001 version 2018 ديال نظام إدارة السلامة والصحة في مكان العمل. ولكن لا تعني أن عنده الحق أنه يمشي فقط عنده الإيزو 9001 يمشي يعطيها لورغانيزم آخر، هو يكونترولي أورغانيزم آخر يقول لي راك أنت راك كونفورم هكا لا نورم. لا، il n'a pas le droit. ملي كنقولو أنت عندك سيرتيفي كتعني أنك حققتي واحد لي زيكزيجونس ديال واحد لا نورم، دونك راه فوزيت سيرتيفي سويت لي زيكزيجونس ديال هاد لا نورم. أما لاكريديتاسيون كتعني أن الأورغانيزم اللي تنقولو له أكريديتي، يعني هاد الأورغانيزم قادر على أنه يإيفاليي لا كونفورميتي ديال واحد الشركة ولا واحد أون أوتر أورغانيزم بارابور أ أون نورم. دونك هذه هي اللي كتعني أورغانيزم أكريديتي، باش نفرقو ما بين أكريديتي و سيرتيفي. أكريديتي دائما كتجي فوق سيرتيفي. دونك في المغرب كنتعرفو كاينة الأيزو اللي هي الانترناشونال ستاندرد اورغانيزيشن، المقر ديالها في جنيف في سويس. دونك هي اللي صوبت لينا لا نورم. هادي يونيفرسيل في العالم كامل في جميع القارات. في كل بلد كاين نقدروا نقولوا ان اورغانيزم اكريديتي او لو ريبريزونطون ديال الايزو او لو ريبريزونطون ديال النورماليزاسيون. في المغرب هو ليمانور اللي هي انستيتو ماروكان دو نورماليزاسيون. ليمانور انستيتو ماروكان دو نورماليزاسيون. هاد الانستيتو ماروكان دو نورماليزاسيون هو سي ان اورغانيزم اكريديتي. دونك تحت منو كاينين دي زورغانيزم دو سيرتيفيكاسيون، ماشي سيرتيفي، دي زورغانيزم دو سيرتيفيكاسيون، سيتادير دي زورغانيزم اللي خداو الموافقة من عند لورغانيزم اكريديتي انهم يتيستيو لي زونتربريز ويشوفوا لا كونفورميتي ديالهم. الا كانوا كونفورم فهادوك لي زونتربريز كيستحقوا لا سيرتيفيكاسيون. بحالاش هاد لي زورغانيزم سيرتيفيكاتور في المغرب كاين واحد السيرفيس نيت من الإيمانور كيتسمى إيمانور سيرتيفيكاسيون، كاين أفنور سيرتيفيكاسيون، كاين البي سي اس سيرتيفيكاسيون، كاين فيريتاس الغني عن التعريف بيرو فيريتاس سيرتيفيكاسيون ماروك، كاين سي جي اس، وكاين تيف سيرتيفيكاسيون ماروك. هادو كاملين دي بيرو دو سيرتيفيكاسيون لي اكريديتي من عند الإيمانور انستيتو ماروكان دو نورماليزاسيون. دونك باش نعاود نلخص، دونك كاينه الايزو مستوى العالم. في المغرب الاورغانيزم المسؤول على النورماليزاسيون هو الايمانور، اي نورم لقينا فيها الان ام راه المصدر ديالها هو ليمانور انستيتو ماروكان دو نورماليزاسيون. من بعد هاد الانستيتو ماروكان دو نورماليزاسيون سي ان اورغانيزم اكريديتي
بدورو دار لاكريديتاسيون دي زورغانيزم اللي كيتسموا دي زورغانيزم دو سيرتيفيكاسيون ولا دي زورغانيزم سيرتيفيكاتور اللي عندهم الحق يكونتروليو واحد الشركة ويقولوا لها واش كتستحق مثلا واحد لا نور بحال ايزو 9001 او لا ما تستحقهاش. داكوغ. اما حنا مثلا كشركة الا حققنا دوك الشروط مثلا كونترولاتنا افنور سيرتيفيكاسيون لقاتنا اننا كنحترموا هذوك لي زيكزيجونس فكتعطينا لا نور كتعطينا هذاك لا نورم كتقولنا فوزيت سيرتيفيي باغ اكزومبل ايزو 9001 او لا فوزيت سيرتيفيي ايزو 14001. دونك غروسو مودو هذا هو الفرق ما بين لاكريديتاسيون و لا سيرتيفيكاسيون. لا سيرتيفيكاسيون تنهضروا على انك سيرتيفي نتا راسك كاورغانيزم. لاكريديتاسيون عندك الحق تعطي لا سيرتيفيكاسيون لدوطخ organismes. Donc, si vous avez des questions, n'hésitez pas à me contacter sur YouTube. Et pour les formations ou bien les collaborations, vous pouvez me contacter par numéro ou via WhatsApp. Merci beaucoup.